واش كتحس بلي الوقت كيجري وانت مازال ما بديتي في الاحلام ديالك؟ عارف داك الاحساس ملي كتكون غارق في خدمتك، النهار كيدوز بالزربه، العقل عامر بالمهام والمواعيد، وكتجي في الليل كتسول راسك فين مشاو احلامي، فين مشاو المشاريع اللي كنت باغي نحققها. كل واحد فينا عنده اهداف جانبيه، كاين اللي باغي يتعلم لغة جديده، كاين اللي باغي يبدا مشروع، اللي باغي يطور من راسو. ولكن مع الزحمة ديال الايام والضغط ديال الخدمة وكثرة الالتزامات والمسؤوليات، كتلقى راسك كتحس بلي الوقت كيهرب منك والحلم كيبان بعيد، وكتقول راسك نخلي شوية هاد الحلم حتى نرتاح ولا حتى يكون عندي وقت مناسب. لكن المفارقة هي ان الراحة ما كتجيش الا ملي تبدا تنظم وقتك وتخدم على نيتك. الا كنتو جاهزين باش.